خسرت الولايات المتحدة 24 طائرة مسيرة من طراز MQ-9 ريبر خلال التوترات مع إيران، بما في ذلك 8 طائرات منذ أبريل، ليصل إجمالي الخسائر إلى نحو 720 مليون دولار. وتعد طائرة ريبر من أبرز الطائرات المسيرة الأمريكية المستخدمة في مهام الاستطلاع وتنفيذ الضربات في المنطقة، وتعزى هذه الخسائر إلى أنظمة دفاع جوي إيرانية منخفضة التكلفة، من بينها منظومة 358 ومجيد، وهي أنظمة سلبية لا تكشف موقعها، ما يتيح لها تتبع واستهداف الطائرات المسيرة اعتماداً على بصمتها الحرارية. لا تنسى اشتراك في القناة.